السلام عليكم، مساء النور، مساء الخير، مساء الورد، مساء الياسمين. اولا وقبل ما ندخل الوصفه تنشكركم بزاف، تنشكركم واخا نشكركم الله اللي غادي يجازيكم بوحدو، الله اللي غادي يخلصكم على هاد الوقفه اللي وقفتوا معايا وعلى هاد الشيء اللي دايرين معايا، لانكم رديتوا لي المعنويات ديالي ورديتوا لي الطاقه الايجابيه اللي كانت عندي ورديتوا لي الروح. والله العلي العظيم الله يسهل عليكم ويعطيكم من ويتو في خاطركم، واللي تمنات شي حاجه واللي تمنى شي حاجه الله يسهل ليه فيها، لان انا معايا متتبعين ومتتبعات، معايا رجال خدامين هنا معنا، انا وراجلي تيدخلوا تيشوفوا القناه ديالي تاهم، الله يسهل عليهم والله يسهل عليكم كلكم بنات العائله، لانكم رفعتوا لي راسي ورفعتوا لي المعنويات ورديتوني كيف كنت ناشطه. وصحاباتي الصديقات ديالي اللي ديما واقفين معايا هذوكم الله اللي غادي يجازيهم، الله اللي غادي يخلصهم، ما عمري ما غادي ننساهم. والناس الجداد اللي دخلوا معايا راه ولاو تيدخلوا معايا ناس تتزادوا العائله الصغيره، العائله الصغيره بدات تكبر. الله يسر امور كل وحده واللي يتمنى شي حاجه في خاطرو الله يسهل ليه فيها. زواج كيف ما تنقول لكم، حج، دار، طوموبيل، خدمه، تيسير لوليداتو، تيسير ليه طول العمر، كاع اللي يتمنى شي حاجه الله يعطيها ليه. اليوم جبت لكم واحد الوصفه ماشي بقاع الخابيه، ماشي ديال الجداوات، شي حاجه قديمه، يمكن انا الاولى يمكن غادي نديرها في اليوتيوب. قولي لي بركه بركه، ما تعيقيش يا سعاد. ان شاء الله، علاش لا، علاش لا. المهم هاد الوصفه هادي فيها مواد طبيعيه وفيها مواد صحيه تطلق للرواح، جميع انواع الرواح، جميع انواع الزكام، الناشف والاخر اللي تيكون سيلان، وتيليق الحلق، وتيليق الكحبه الناشفه والكحبه الاخرى، وتيليق المهم جميع امراض الجهاز التنفسي. جربوا هاد الوصفه وردوا عليا الخبر. المهم تناخدو كاسرونه تنديرو فيها القياس اللي بغينا حنا الحليب، انا هنا درت ربعة كافياني انا بوحدي، تقدروا ديروا نص لتر وتقدروا ديروا ترو، وتزيدوا عليه حب رشاد وسانوش. حب رشاد راه كلنا كنعرفوا الفوائد ديالو، حب رشاد راه مزيان القولون، مزيان القولون، مزيان اللي هو المصرى الكبير، مزيان المفاصل والظهر والعظام، مزيان لا سميتو في هو مضاد للاكسده، مزيان صح الناس اللي مرض بالسكري. المهم راه فيه فوائد كثيره. وتنزيدو معلقه ديال السانوج راه هضرنا عليه شحال من مره، راه الحبه السوداء راه فيها منافع كثيره، وراه تطلق الجلد، تطلق الشعر، تطلق للناس اللي عنده ارتفاع الضغط الدم، اللي عنده السكر، اللي عنده اللي بغى يدير ريجيم، اللي عنده اللي بغى تحيد تذوب الكوليسترول في الدم. المهم راه حنا عارفين هادشي كله هو. وسكينجبير راس المعلقه، حيت سكينجبير سخون، وراس المعلقه ديال الملحه، وتنحركوا هاد المواد كلها هي مع الحليب، وتردوه فوق البوطه على نار مهيله، تنخليوه تيبدا تيسخن، وتنزيدوا عليه واحد البيضه، ويا ربي اللي عنده بيضه بلديه من الاحسن. انا هنا عندي بيضه روميه. اش تندير انا؟ تنشد ديك البيضه وتنتقبها من الفوق، وتنبقى نديرها بحال الخويط، تنزلها هكا صافي. المهم ما بغيتوش ديروا لها التقيبه هرسوها ورميوها، ولا طربوها ديروا بحال بيديروا اللومليت. صافي تنبقى نحرك في هذاك الحليب حتى تيطلع، حتى تيفيض، ماشي يسخن، خصو يطيب هذاك الحليب. نحيد هذيك الكاسرونه. المهم هنا نتوما شوفوا هذا البيض كي ولا هاو بدا، نتوما طاب هذاك البيض، شتيه راه واحد المذاق، واحد اللذه في هاد الوصفه هادي، راه تتحمق. عرفتي غادي تجربوها وغادي تعاودوها وتبقاو تعاودوها. المهم ديروها واحد جوج مرات، ثلاثه المرات في الاسبوع. شتيه كي تيولي ثقيل. ها نتوما غادي تشوفوا، غادي نخويه قدامكم في الزلافه.
راه ممكن تاكلوه راه تنقصوه، ممكن تنقصوا من هاد الشيء اللي قلت لكم، هاد الاعشاب وهاد التوابل اللي قلت لكم، ممكن تنقصوا منهم شويه، ديروا غير النص ديال هاد الشيء. انا راه هذا رابعه، داكشي اللي درت فيه تيدار في نص سيترو ولا في ترو لاروب الحليب، راه تجي واحد اللذه. وحق الله العظيم انايا لا من وقت ما كلتها تنتفكر ايام زمان، تنتفكر ايامات الصغر فاش كنا تناخذوها. كانت تصاوبها لنا الوالده الله يرحمها، هكا اللي شافته مزير ليه صدرو ولا اللي مروح ولا اللي مريض تديرها لنا. انا درت هاد الزلافه هادي والله العظيم الا الصوت ديالي تبدل تنهضر انا وراجلي الصباح تنضحك انا وياه، هو يقول لي واش تكوني بقيتي هاد الايامات كنتي ساكته حيت كان الصوت ديالك مبحوح. قلت له والله يجعل البركه في لي غوسيت ديال الجداوات، الله يجعل البركه في لي غوسيت ديال الوالده وديال الوالدات الله يرحمهم ويوسع عليهم في هذا النهار. ديما تنذكرهم، اللي عندها ميمتها الله يخليها لها، واللي ميته الله يرحمها، والوالدين حتى البوات الله يرحمهم ويوسع عليهم في هذا النهار وهاد ليله الجمعه هادي بغاو الدعاء، واللي باقيين حيين الله يخليهم لهم. ها انتم راه لوجيه تيتزنق والصوت تيتقاد وكل شيء تيتصاوب. انا راه تنجيب لكم غير النقعه ديال لي غوسيت، داك الشيء اللي ما بقاوش كاع تيديروا هاد الشباب وهاد الشويبات. وراه الرجوع الى الاصل اصل، وكل شيء زين، لا القديم ولا الجديد. ما تفرطوش في القديم، والله العظيم ما تفرطوش في هاد الشهيوات وفي هاد لي غوسيت. راه تبارك الله ما شاء الله راه تعطيو النتيجه سيغ بلاص، والله العظيم الا من الدقه الاولى تعطيو النتيجه. المهم بارطاجيو مع الناس باش تعمل فائده وباش كلشي يستافد ولا عارف شي حد لا عارف شي حد مريض ولا شي حاجه ينصحو بهاد النصيحه ويعطيه هاد الغوسيت. وحنا بغينا غير الدعاء الزوين، وبغينا غير نديرو حسنه، وهادي راه صدقه الانسان اللي عتقتيه في هاد بحال هكا الا كان عيان ولا مريض، راه تندي غير الاجر، لا انا ولا غيري ولا نتوما الا بارطاجيتو مع الناس و ياخدوها الكبار والصغار، ولكن من 15 عام الفوق. والمرأة اللي تترضع نعاودها، المرأة اللي تترضع والمرأة اللي حاملة ما تاخدهاش، راه سخونة بزاف عليها. والناس اللي مرض بالكبدة ما ياخدوهاش، سخونة عليهم واعرة عليهم. ياخدوها الناس اللي فيهم هكا حساسية ولا فيهم هكا زكام الرواح الكحبة اللي جهاز تنفسي اللي فيهم هذا الشيء اللي كاين دابا. والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.